حدث ان شاء الله انطلاق تاع تحضيرات لصالون الفلاحة الصحراوية اجروسوف. بدينا ان شاء الله البارح، بدينا نركبوا في الخيم، وان شاء الله احنا حابين نكونوا واجدين قبل تاريخ المعرض على الاقل باسبوع باش نهيئوا المكان ونحاولوا نقدموا خدمة افضل للعارضين. معناها المكان والزوار. مكان العرض راح يكون هنا. المكان. يعني قدموا شوي طبعا. انطلقنا امس انور باش نقولوا في حدود 10 ايام او في حدود 10 ايام. قلت لي هنا الخيمة الاولى وهنا الخيمة الثانية. هذه الخيمة الاولى، ومن الجهة المغادر الخيمة الثانية. قلت لي قد تقريبا المرة هذه قد تاع مكان La Gazelle قبل. بخطرتين. بخطرتين، ما شاء الله ما شاء الله، معناها عدد العارضين اكثر. بالنسبة للقاعه نستغلوا القاعة تاع الغزال الذهبي تاع المرة double. ما double شاء الله. تاعها. وعندنا بالاضافة الى عندنا ال matériel l'agricole في زوج شركات تاع اللي يخدموا عتاد الفلاحي فيها. مساحات مخصصة. في معناها. مساحات مخصصه، في تقريبا شي 15 عارض يعني اللي هما يمثلوا matériel العتاد الفلاحي من جرارات و matériel تاع حرث ومن جروبات يعني يعني في بزاف حاجات اللي هي مخصصة للعرض الخارجي. راح تكون في مساحة تاع تقريبا تاع 2100 متر كلها مخصصة للعرض الخارجي.